هاد شاف ليلة غاسترونومي. كنتمنى يا ربي تكونوا باحسن صحه وعافيه، وهذا الفيديو يلقاكم وانتم بكل خير. ان شاء الله جيت لكم بالطورطه ديال 10000 مشترك. قبل ما نقول لكم اشنو غادي نديرو في هذا الكاطو، فكنقول لكم شكرا بزاف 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 على وصولي ل 10000 مشترك. ففعلا بلا بكم ما كنتش غادي نوصل ليها. شكرا بزاف على التشجيعات، شكرا بزاف على الكلام الطيب والتعليقات اللي كتخليو ليا في خانه التعليقات. ان شاء الله مستمرين مع بعض، وان شاء الله نوصلوا مع بعض ل100,000 وما فوق. فعلا كلمه شكر بحقكم قليله بزاف بزاف بزاف. فغادي نقدم لكم ان شاء الله هذا الكاطو اللي حضرته بثلاثه ديال انواع ديال الليموس: شوكولا نوار، شوكولا اولي، وشوكولا كذلك بلون مع الفاني. كذلك فيه طبقات ديال الكروستيون بالبراليني ولي فروي سيك، وكذلك كاين طبقات ديال لي بسكوي اللي هو بسكوي جوكوند بلاموند ونوازيت وكذلك بيستاش. ومن الفوق فكنديروا الطبقه ديال الكناش وكنزينوها كيف ما حبينا. نخليكم على فيديو وتابعوا معايا المراحل وتابعوا معايا المكونات والمقادير. فبسم الله على بركه الله، نبداو بالمقادير والطريقه. وشكرا مره اخرى وفرجه ممتعه. اذا نبداو بسم الله على بركه الله. فاول حاجه غادي نديروها هي الطبقه ديال البسكوي جوكوند اللي حضرتها معكم من قبل. غنخلي لكم الرابط ديالها في خانه الوصف. فغنوريكم واحد لاستيوس بحيث انه هذا البسكوي جوكوند ملي كيجلس عندنا واحد المده تقريبا واحد يومين ولا شي حاجه، فكي يعني بحال قلتي كيتسقى غير بوحديتو، يعني كيجي كيولي معلك لانه مخدوم غير باللوز. فباش نتفاداو اننا نلقاو شي مشكل ملي نبغيو نهزو الكاطو ما يتهش لينا ويبقى لاصق لينا في هذا الكارطون اللي خدامين به، غادي نقلبوا له الجهه اللي كتكون من تحت وغندهنوها بالشكلاط دايب بحال هكذا. غنديروا واحد الطبقه ديال الشوكولا دايبه، نحاولوا اننا ندهنوه كامل، وغندخلوها للثلاجه حتى كتبرد لينا داك الطبقه ديال الشكلاط. عاد غادي ندوزو باش نخدمو ونبداو باول طبقه اللي غادي نحضروها مع بعض. بالنسبه للطبقه ديال لاكروستيون فغادي نحتاج هنايا 60 غرام ديال شوكولا اولي اللي ذوبتها. غنزيد مع 100 غرام ديال البراليني. البراليني انا شريته جاهز، لكن ان شاء الله غادي نحضره معكم في القناه، فقط لانه ما عنديش وقت كافي باش نحضره. فغنضيف 100 غرام ديال البراليني، وعندي خليط ديال الفواكه الجافه تقريبا واحد 80 غرام مع 40 غرام ديال الفيتين. فغنخلطهم كاملين مع بعضهم على هذا الشكل. نحاول انني نخلط الشكلاط مع البراليني. فوالا، وغنضيف ليهم الفواكه الجافه مع الفيتين ونخلطهم كاملين مع بعض. غنجيب البسكوي اللي دهنته بالشوكولا، ها هي قبطات راسها، فغنقلبوها الجهه الاخرى. غناخذ السيركل اللي غادي نحضر به هذا الكاطو، كندهنو من الجوانب بالناباج باش ما كيسهل علينا اننا نزولوه من بعد ما كنكتملوا يعني من التحضير ديال الكاطو. فغادي نقبط لا فورم مزيان على هذا الشكل. ضروري من ان الكرتونه تكون شويه كبيره على الكاطو، عاد من بعد كنحولوها الكاطو الكرتون اللي غادي نسربيو به. فغنوضع الطبقه ديال الكروستيون ونوزعها بالتساوي.
غير بالعقل بشويه بشويه. غادي ندخلها للثلاجه حتى كيقبض عاوتاني هذاك الكروستيون اللي درنا من الفوق، وغادي نحضروا اول موس اللي هي موس شوكولا نوار. فخليكم معايا. بالنسبه للمقادير ديال موس الشوكولا، فغادي نحتاج 140 غرام ديال شوكولا نوار، 72% كاكاو اللي هي على هذا الشكل هذا كيتباع عند الناس اللي كيبيعوا اشياء ديال الحلويات. ما كانش 72% كتلقاو حتى كذلك 55%. فهاد 72% كيكون شويه غالي، يعني تقريبا نديرو قيله شي 150 درهم للكيلو. وهاد الباليط هذه كتباع ب 30 درهم. شوكولا نوعيه جيده بطبيعه الحال، نوعيه ديال شوكولا غيش. فغادي نحتاج منها 140 غرام اللي ذوبتها في حمام مائي. عندي كذلك ورقه ونص ديال الجيلاتين اللي غادي نذوبهم، غنوضعهم في الماء بارد كما كتشوفوا، غادي يذوبوا راسهم. عندي 100 مليلتر ديال الحليب اللي غادي نذوب فيه الجيلاتين. عندي كذلك 200 مليلتر ديال كريم ليكيد اولا النوعيه اللي كنستعمل انا كنستعمل هولالا، ممكن تستعملوا حتى بريزيدون، كيكونوا متوفرين في الاسواق المحلات الكبرى. وهولالا كتكون موجوده في عند الناس اللي كيبيعوا مواد الحلويات. غادي نوضع الحليب كيسخن، غير يدفى لينا شويه جهد اللي غادي يذوب لينا داك الجيلاتين. فمن بعد ما كيسخن لينا الحليب، الكريم ليكيد غادي نرجعو للثلاجه باش كيبقى لينا بارد. ضروري ما يكون بارد باش يسهل علينا باش انه نطلعوه. وحتى غادي نخلطوا هاد المكونات ونخليهم يبردوا، عاد غادي نطلعوا الكريم ليكيد. فغنصفي الجيلاتين نعصرهم من الماء على هذا الشكل، ونوضعها في الحليب سخون ونخلطوا حتى كتذوب لينا اوراق الجيلاتين مع الحليب على هذا الشكل. تذوب لينا مزيان حتى ما كيبقاوش يبانوا لنا نهائيا اوراق الجيلاتين. وغادي نبدا نضيفو على الشوكولا تفاديا باش انه ما يبقاش يعني ما تهبطش لينا اي ورقه ديال الجيلاتين مازال ما دابتش. فغادي نصفيوها على الشكل ونحاولوا اننا نخلطوها مع الشوكولا كما كتشوفوا حتى كتنسجم لينا الكميه الاولى ديال الحليب مع الشوكولا. عاد غادي نضيف الكميه الثانيه. فوالا صافي نخليهم يبردوا واحد شويه على جنب. بيد ما بردوا غادي نطلعوا الكريم ليكيد ونبقاو نخلطوا حتى كتنسجم لينا نهائيا الكريمه مع الشوكولا. تصبح هذا هو القوام ديالها. صافي غنخليها على جنب حتى نحسوا بانه الزلافه اولا الشيء اللي خلطنا فيه برد شويه. عاد غادي نطلعوا الكريم ليكيد ونخلطوا معه. بعد ما كتبرد لينا هذاك الخليط ديال الشوكولا مع الجيلاتين والحليب، فغادي ندوز باش نطلع الكريمه. ضروري ما هاد البول نديروه في الفريغو او الكونجيلاتور، وكذلك تكون عندنا الكريمه حتى هي بارده باش كتسهل علينا في الخدمه ديالها. يعني بسرعه كتطلع ما كتحتاجش وقت كثير. فغادي نبدا نخفق الكريمه حتى كتطلع مزيان. صافي هي الكريمه طلعت. ما كنخليوهاش حتى كتطلع بتاتا يعني كتصبح بحال الزبده، لا غير هكذا توقف لينا باش كتسالي لنا حتى في الخدمه. غادي نبدا نضيف الشكلاط.
غنضيف نفس الكميه ونخلط من التحت للفوق حتى كتنسجم لينا الشكلاط مع الكريمه. فوالا نضيف الكميه المتبقيه عندي. فوالا صافي نخلط مزيان حتى ما يبقاش يبان لينا نهائيا البيضيه ديال الكريم. ثم غنجيب الكاطو ديالنا، ها هو صباح متماسك، هذيك الطبقه ديال الكروستيون، وغادي نضيف لاموس كامل ونقادوه هكذا مزيان في الجوانب، ويكون نفس الطبقه، يعني ما تكونش طبقه عاليه وطبقه هابطه. نحاولوا اننا نقادوه مزيان. فمن بعد ما كنتهي من التسويه ديال لاموس غادي نوضع بسكوي ديال جوكوند بنكهه البندق بنوازيت اللي حضرت معكم الطريقه ديالو من قبل، غنخليها لكم في صندوق الوصف، ونضغطو مزيان مزيان حتى كيقبط لينا لا فورم ديالو، وفي نفس الوقت راه كيقاد لينا حتى الكريمه. فوالا وغنعاود ندير نفس الطبقه ديال الكروستيون اللي درت من التحت، غادي نعاودها فوق منه. فندخل هذا الكاطو للثلاجه حتى كيقبط لينا هذاك لاموس، ونعاود نجهز نفس الطريقه او نفس الطبقه ديال الكروستيون ونوضعها فوق منه. نوضع الطبقه ديال الكروستيون فوق الجوكوند نوازيت، فغادي نحضر لاموس شوكولا اولي نفس المقادير ديال الكميه ديال الكريم ليكيد والكميه كذلك ديال الحليب والجيلاتين، فقط كتختلف المقادير ديال الشوكولات، لان الشوكولا قد ما كينقص منها الكاكاو كيخصنا نزيدو النسبه ديال الشوكولا. فكان عندنا بالنسبه لاموس ديال الشوكولا نوار كان عندنا 140 غرام ديال الشوكولا، فبالنسبه للشوكولا اولي عندي هنايا 160 غرام اللي ذوبتها من قبل. فعندي 160 غرام ديال الشوكولا، ورقه ونصف ديال الجيلاتين غنحطهم يذوبوا في الماء بارد، وغادي ندير الحليب يسخن اللي هو غادي نذوب فيه الجيلاتين. فمن بعد ما سخن الحليب غادي نعصر الجيلاتين بنفس الطريقه الاولى، ونوضع الحليب نخليها حتى كتذوب مزيان. صافي ونضيفها للشوكولا.
من بعد ما نشفات لينا داك لاموس ديال شوكولا اولي، فوضعت بسكوي جوكوند ديال البيستاج اللي غادي نخلي لكم الرابط ديالو في خانه الوصف اللي استعملته معكم من قبل وحضرته معكم من قبل. كذلك بنفس الطريقه غادي نضيف له الطبقه ديال كروستيون اللي هي بالشوكولا والبراليني، وكذلك فواكه الجافه مع شويه ديال الفيتين. وبنفس الطريقه غادي نسرحوا على هكذا البسكوي حتى نسرحوا كامل. غادي ندوزو باش نحضروا لاموس الاخيره اللي هي ديال الفاني. بالنسبه للمكونات ديال لاموس بالشوكولا البيضاء، فعندي هنايا غادي نضاعفوا الكميه ديال الشوكولات، غادي تصبح عندنا 200 غرام، لانه الشوكولا البيضاء فما كتحتويش على نسبه ديال الكاكاو. هانتوما كيف كتشوفوا كتكون قاصحه ما فيهاش نسبه ديال الكاكاو. داكشي علاش كنديروا 200 غرام. عندي 200 مليلتر ديال الكريمه ليكيد و100 مليلتر ديال الحليب وورقه ونص ديال الجيلاتين اللي غادي نذوبهم في الماء بارد. وبنفس الطريقه كيف ما حضرنا ليموس السابقين غادي نحضر به هاد لاموس هذه. كذلك غنوضع الحليب كيسخن باش نذوب فيه الجيلاتين. اذا هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو اللي حضرنا مع بعض. فهانتوما كيف كتشوفوا كيجيونا طبقات ديال لي بسكوي وكذلك طبقات ديال ليموس. فعندي هنا طبقه ديال البسكوي جوكوند اللي باللوز، وهنايا بسكوي جوكوند اللي بالنوازيت، وهنا بسكوي جوكوند اللي بالبيستاش، طبقه ديال لاموس شوكولا نوار، شوكولا اولي،
وكذلك شوكولا بلون اللي زدت معها عود ديال الفاني. ومن الفوق زينت فقط بالغاناش اللي هو قد كميه ديال الكريم فريش مع قد الكميه ديال الشوكولا. ومن هنا كذلك زينتها بالغاناش. فكنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون نال الاستحسان ديالكم وعجبكم. فإلا جاكم الفيديو عجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا بلي لايك وتبارطاجيو ما بين الاهل والاصدقاء ديالكم. كذلك كنتمنى الا كنتم مازال ما اشتركتوش في القناه تشتركوا بالضغط على زر الاشتراك الاحمر وتفعيل الجرس باش دائما توصلوا بجديد الفيديوهات. كذلك شكرا بزاف على الوصول الى 10,000 مشترك، فبفضل الله وبفضلكم ان شاء الله مستمره الى وصول الاكثر والاكثر. خليت لكم راحه والى وصفه قادمه وفيديو قادم باذن الله.